عمرك تخيلتي انك تنعس في الليل وفي الصباح تلقى راسك كتسمع صوت وسط من راسك تيهضر معاك؟ واحد السلام عليكم، كيف راكم اليوم؟ صراحة تشهيت حليوه وانا نقول علاش ما نصايبهاش، ولكن تكون ال minimum شوية صحية. نخليكم مع الطريقة واجيو نهضروا على la schizophrénie. اليوم اختاريت الموضوع ديال la schizophrénie. دابا تخيل معايا تنعس في الليل وانت تتفكر شنو خاصك دير غدا من الالتزامات ديالك، وفاش تفيق تلقى راسك تتسمع صوت وسط راسك تيهضر معاك وتتحكم فيك وكيامرك من الفوق، ما باغيش يسكت. هادشي ماشي مس او سحور، ولكن هذا هو الواقع ديال بعض الناس اللي كيعانيو من la schizophrénie. Bon، اغلب الناس فاش يسمعوا la schizophrénie كيجيهم فحال داكشي، فحال ديك الصورة العادية ديال هذا شي سفاح ولا هذا شي واحد كيبدل الشخصيات ديالو فحال كيبدل في الحوايج. En fait هذا جهل وغلط كبير، لان هذا المرض بزاف د المغاربة كيعانيو منه في صمت، ولكن هذا المرض معقد اكثر من هذا الشيء. فباش نفهموه ضروري ما نعرفوا اول حاجة وهي شنو كيصنع الواقع ديالنا. بحال اي حاجة كتشوفها كتسمعها او كتحس بها، normalement دماغك كياخد اشارة من العين والاذن والاحساس، من بعد كيجمع المقاطع كلهم وكيعطي ليك فيلم سميتو الواقع. وغادي نقسموه لجوج حوايج ضرورية باش نفهمو. اولا كاين les symptômes positifs، وهما دوك الاوهام والاصوات اللي كيكون كيسمع، اللي كيبقاو يجيو وسط من الدماغ وكيقولوا ليه راني نبي او لا المهدي المنتظر، او لا كيبداو يغوتوا عليه، même parfois راه كيقولوا ليه راه تابعينك راه حاضيينك. وفي التالي كنلقاو les symptômes négatifs اللي كيبدا تدريجيا، كيبدا الواحد كينعزل، ما كيبقاش يديها في راسو، فقد الرغبة في الحياة والناس والهضره د العائلة وكل شيء ولا ضده، وكتلقاهم كيقولوا عليه معكاز، ما باغيش يتحرك، مسخوط، ما عرف مالو، وهو مسكين كيبدا يسمع دوك الاصوات اكثر واكثر، غادي داكشي وكيتزاد. وهذه كتكون اكثر مرحلة صعيبة، بحال منين كنشوفو شي واحد في شي جنازه تيضحك، هو مسكين راه ما قاصدش، راه غير المشاعر من ديالو راه خاسرين. وباش نزيدو نفهمو اجي نشوفو من النظرة العلمية، la neurobiologie. دابا غير تخيل معايا الدماغ داير بحال العساس على الجسم كامل. هاد العساس خدمته هي filtrer شكون يدخل وشكون ما يدخلش للافكار ديالك، سواء الاصوات سواء الاوهام. فالدماغ من ديال الناس اللي كيعانيو من la schizophrénie كيولد هذا الصوت من داخل المنطقة المسؤولة عن انتاج الكلام الداخلي، بمعنى الصوت اللي كتهضر به في راسك قبل ما تجاوب اي واحد. فالمشكل هو المنطقة اللي كتحلل الصوت اللي جاي من برا، ما كتبقاش تفرق بين الصوت اللي جاي من برا والصوت اللي جاي من الداخل. يعني هذا السيد كيسمع اصوات بحال الا حقيقيين، وبالنسبة لعقله فعلا حقيقيين، ماشي حيت حماق، وانما حيت دماغه كياخذ هاد الاصوات انها حقيقية 100%. هذا مرض بيولوجي. ايوا في النتيجة شنو كيوقع؟ كيولي داكشي اللي كيتخيلو المريض حقيقي صلب وملموس. La schizophrénie يمكن تجي بين ليلة وضحاها، وتقدر تبقى مخبيه سنين وسنين. في هاد الحالة يقدر يكون من التوارث الجيني، يعني ورثها على الوالدين او العائلة، وكيجي واحد المحفز اللي كيفيق لينا هذاك المرض اللي ناعس، بحال stress ولا les traumas ولا صدمات ديال الصغور، او لا bien sûr la consommation ديال les substances فحال الحشيش فحال الدواء اللي كي activer ه. غير اللي خاص نفهموه هو هاد السيد ماشي خطر علينا، وانما خطر على راسو، وديما مسكين كيكون غير ضحية. هاد الضحية تعرضت للتنمر او لا تشرد ولا الرفض ديال العائلة ديال الناس والمجتمع. المهم هو كيعيش ديك العزلة الحادة. كاينين les thérapies اللي كيعاونوا بزاف باش بنادم غير يكون عنده داك le moyen ديال يعيش وسط من الناس مع دوك التخيلات والاصوات، ويرجع يكمل حياته، en fait يكمل حياته. وصراحة انا كنقاد في هذا الموضوع وكنتفكر واحد عمي الله يرحمه كان في حال هكا، كيبقى ديما يقول لنا راه غيجيو ليا، راه تابعيني، غيتعرضوا ليا، تلاقيت هذا شير ليا. ومنين تيكون شي موضوع بحال هكا تيقول لك تتهضروا فيا، باغيين ديروا ليا، نتوما ضدي، نتوما هادي. صراحة ما كناش فاهمينه، ودابا انا فهمت. هو صراحة كان غير مريض وخاصنا نبقاو نعطيو الاعذار لبعضياتنا صراحة، لانه ما كيعلم بشنو كيدوز به داك الانسان اللي قدامك غير الله. شي مرات حنا كنضغطوا على الواحد بزاف، كنضغطوا نضغطوا نضغطوا حتى كتجي داك الانفجار كيجي في وجهنا، ولكن ما كنتقبلوهش. انا صراحة عجبني الموضوع وما كرهتش نعرف الاراء ديالكم وشنو كتفكروا، واش كاين معنا الناس اللي عاشوا ودازوا من تجارب بحال هذه مع الناس، سواء في la schizophrénie سواء في فرط الحركة. وكنتمنى تكون عجبتكم الحلوة. الحلوة جات بنينه، ولكن الشكل ما تحكموش عليه، انا ارجوكم لا تحكمون على الشكل. نتمنى نقرا الاراء ديالكم في les commentaires، وما تنسونيش وما تبخلوش عليا من les abonnés ديالكم. ميرسي.